حبيبي عامل ايه يا عم باسم؟ اخبارك ايه يا غالي؟ طب بشرب القهوه بتاعتك لو في لقمه دي ما فيهاش الطاوله دي يا احمد خلاص. الباكيت دي كانت موجوده ووقعت من ساعه كنا بنفوض بقى صح؟ عربيتي موديل اللي كام اصلا؟ في اخر او الاواخر يعني عشان دايما ما ننزلش الا في الاواخر.